Dédicace ليكم كاع كيما راكم، كما يقولوا بدون استثناء. خوتي، قال لك شدرت في نهارك؟ شدرت في نهاري؟ نهار الحالة ليك راهي كشراهي مضببه، راك تشوف. كما قلنا قبيله، صليت صلاة الاستسقاء ثم واش راه يتصب عندنا لهنايا هكذايا. ومع ان رانا نهضروا عشتا، مع ان رانا نهضروا عشتا ونهضروا على الماء، المادة الاساسية اللي مدها ربي تاع الحياه. على بالكم بلي سويسرا كما يقولوا c'est le plus grand château d'eau de l'Europe. هكذا الشتا تصب بزاف لهنايا، تصب بزاف، تصب حتى في الصيف، des fois تصب حتى في الصيف. مع ان هنا نهضروا في الماء. قال لك شدرت في نهارك ولا شدرت في حياتي؟ حياتي ما تحوش عليها شدرت فيها، الا درت حاجة عادي تنفعني ليا انايا. Mais هي نوري لك par exemple نهار اليوم واش درت فيه، ولا نخلو حتى تصب الشتا، حتى تبدا تصب الشتا. كي تبدا طيح الشتا نكمل لك الفيديو، هكذا نكمل لك الفيديو. وما فين تشوفوا برا لهنايا هكذا plus tard، من بعدها هكذا دوك dans quelques minutes، parce que راكم تشوفوا فيها هيك حاله لهنايا. نكملوا الفيديو على واحد. نكملوا la suite تاع الفيديو. على بالي بلي بالك ما كاين اللي ما يفهمش، بالك عقله ولا راسه ولا مخه خفيف، مش خفيف، ثقيل شويه، بصح نفهمك. Voilà la suite، voilà بعد ما installيت ال système هذا اللي راكم تشوفوا فيه، يعني بعد من اليوم وصاعدا لوكي الماء gratuit gratuit. راكم تشوفوا ال système هذا تاع شو يسموه، لا راني دايرو لهنايا دوك هكذا تفهموا بالعقل. نقول لك نطلع لك هكذايا، راك تشوف ال tuyau راه طالع غير هنايا، راه طالع غير هنايا، والماء اللي صب كاع فوق القرمود عادي ينزل لهنايا. يعني نفس ال système تاع اسبانيا بصح بطريقة واحدة اخرى، هكذا ينزل كاع يتكل لهنا كما راكم تشوفوا. راه كاين ال tuyau مور الزبقله هذه تتعمر بالماء تاع الشتاء خير ربي، عادي تدخل direct للدار. وين تروح؟ تروح لل citerne وتروح للروبيني هكذا. وعندي ال système اللي درتو باش يفلتري الماء، وراكم تشوفوا بعد ما صبت الشتاء هذه راهي déjà ال citerne داخل معمره. وهاوليك رزق ربي، رزق ربي، الماء gratuit، الماء gratuit. يعني اذا كنت نخلص la facture نخلصها trois fois par année، دوك نولي نخلصها بالك خطره خطره وبالك نقلع جدها هكذا. Parce que علاه؟ دوك نقول لك علاه. تعرف علاه؟ نختمها لك. La Suisse، يعني la Suisse c'est le château d'eau d'Europe، يعني la Suisse le château d'eau d'Europe، يعني سويسرا هي كما يقولوا، كيفاش نقولوا لها ال château بالعربيه؟ ما على باليش نقولوا له ال château تاع الماء، parce que كاين الماء عندنا عام 12 يصب الشتاء خير ربي. يعني voilà الاقتصاد، لقيت الحل مع ان زادت المعيشة وغلت الحاله. نقرب لكم هكذايا باش تشوفوا هذا المنظر الخلاب. ما غلت الحاله، voilà راني درت ال système تاع الماء récupérer الماء تاع الشتاء هكذا كيما ال système تاع اسبانيا. واللي ما شافش ال système تاع اسبانيا صبروا علينا على شهر ولا شهرين، كي ننزلوا لاسبانيا نوري لكم ال système. كان معكم لوكي ايجابي والحلول دائما، ربي يمد الحلول في كلش، pardon، مد الحلول. يعني شغل مخك. كيما قبيلة جات la voisine، يعني الجاره، قالت لي c'est quoi ça؟ وشنو راك ديري لهنايا؟ قالت لي وشنو هذا؟ قلت لها واش كاين، واش كاين؟ وريت لها كيما راكم تشوفوا، عينكم هي ميزانكم. في الحومه لهنايا ما كاش. La prochaine fois تشوفوهم كيفاش سطالاوهم كاع. تبعوني كاع تبعوني، الاقتصاد ثم الاقتصاد. Voilà كان معكم فريد ايجابي، وهاني لقيت حل الروحي وزدت نقصت الروحي. الغلا اللي راكم تهضروا عليه لقيت له حلو، ça y est هاني تهنيت له لهنايا من نسبه الماء، ومازالوا حلول واحد اخرين اللي حاب يتبع. نعطي لك غير الجديد هنايا، هذه شفتوها السمانه اللي فاتت لهنايا؟ ما شفتوهاش. راه كاينه وحده هنا وكاينه وحده من جهة من هي. ال système دخلت ال tuyau direct يروح direct لل citerneات للدار، وعندي حتى اللي تفلتري. يعني راني درت عفسه اللي نستمتع بها ونقص على روحي. السلام عليكم، كان معكم لوكي، تحياتنا لكم من سويسرا، دائما ايجابي. وباش نختمها لكم بهذه، يلا ما تنساوش اضرب قرع حمود خويا العزيز ونحز زعاف ولا هي فرات.